السلام عليكم حبيباتي، اهلا بكم على قناة ماريا كرياتيف. ان شاء الله تكون احوالكم كامل مليحة. اليوم حبيباتي راح نوريكم كيف تستخدم الورقة بالكروشي. باترون سهل وهايل وحتى المبتدئات يقدروا يخدموه بسهولة. تابعوا فقط معي مرحلة بمرحلة، عملوا الورقة هذه بسهولة. قبل ما نبداو العمل تاع اليوم ما تنساوش حبيباتي جاملي الفيديو والمتابعة القناة. بالنسبة للمشاهدات الجدد اذا حبيتوا يوصلكم جديد القناة، يلا نبداو على بركة الله. نبدا ندير الحلقة الاولى كما وريت لكم في الدرس الاول، سلسلة تعليم المبتدئات. ها الحلقة الاولى ندير سلسلة ب10 حلقات. تاني في الدرس الاول تلقاو كيفاه نديروا السلسلة. الورقة هذه تستعملوها في كثير من الأشياء، تقدروا ديروها موديل تاع قندورة، كما تقدروا تزينوا بها الأشغال اليدوية، ولا ديروها موتيف الألبسة تاع الولاد خاصة البنات. سلسلة ب10 حلقات. نزيد واحدة 11 خاطر ما راح نحتاجها. الآن راح نعمل غرزة حشو. في الدرس الثاني تلقاو كيفاه ديروا غرزة الحشو بالنسبة للمبتدئات. نكمل الأخير. في المرحلة هذه درت الغرزة تاع الحشو تاعي في كامل السلسلة. درك في الجهة السفلية راح ندير غرزة حشو. قبل باش نرجع للجهة السفلية نحتاج 3 حلقات. ندير واحدة، عندي واحدة، نزيد 2. نحط الكروشي تاعي هنا وندير غرزة حشو تاني. ونكمل غرز الحشو حتى لهذه المنطقة. كملت الغرز تاع الحشو تاعي في الجهة هذه. نخلي حوالي حلقتين، واحدة 2. اليوم راح نخدم بغرزة الحشو فقط. زيد نقلب الغرز تاعي الجهة الأخرى. ندير حلقتين كما ما نكملش لهنا، خلي 2 كما قلت لكم. ندير حلقتين في المنطقة هذه. نحط الكروشي تاعي في الحلقة هذه بين غرزتين حشو، وندير غرزة حشو تاني الأولى الثانية، ونكمل حتى المنطقة هذه. وصلت للمنطقة هذه كما راكم تشوفوا. كملت وصلت للمنطقة هذه. ندير هذوك 3 حلقات اللي كنت درتهم قبل، ندير فيهم غرزة حشو، وندير حلقتين في الهواء. ديجا عندي واحدة، نزيد الثانية وندير غرزة حشو أخرى. نزيد حلقتين، عندي واحدة، نزيد الثانية وندير غرزة حشو. هذا باه ندير اللفة هذه. زيد نرجع ندير غرز الحشو كالعادة، 1 2 حتى المنطقة هذه. وزيد نقولكم كيفاش ديروا. نوصل للمكان هذا يكون متوازي مع هذه، نفس الخدمة مع هذه. وصلت المكان هذا خليه حوالي حلقتين ونحبس. درت غرزة الحشو، نعاود نرجع ندير حلقتين ونعاود نرجع بنفس الطريقة نديرو غرزة حشو. نفس الشيء نكمل حتى نوصل للانحراف هذا. نوصل للانحراف هذا كما نعمل 2 حلقات، وفي نفس المكان ندير غرزة حشو.
نزيد زوز حلقات، وفي نفس المكان كيما قبيل ندير غرزة حشو، حلقتين في المكان هذا. هاي ليكم كاين المكان هذا، ليكم كاين هذا المكان، وكاين هذا، وكاين هذا، كل وحدة ندير فيها غرزة حشو. بنفس الطريقة نديروا حلقتين وغرزة حشو في المكان هذا. ها. وما نديروش الخطوة هذه تجينا مطبقة وتفسد الخدمة. حلقتين وندير غرزة حشو في المكان هذا. حلقتين وندير غرزة حشو في المكان هذا. ها. كي وصلت للمرحلة هذه عادي ما نديرش الحلقتين، حلقة واحدة تكفي. فقط في الانحراف هذا ندير حلقتين وغرزة حشو، حلقتين وغرزة حشو. الآن حلقة واحدة وغرزة حشو، نكمل حتى نخلي 2 حلقات. نوصل حلقتين، نخلي حلقتين كيما خليتهم هنا، نخليهم هنا، نخلي حوالي حلقتين، وندير هنا نسحب الخيط، ندير حلقتين، عندي حلقتين، عاود ندور الشغل تاعي وندير غرزة حشو كيما راكم تشوفوا عادي حتى نوصل للمكان هذا. درت الغرز تاع الحشو، وصلت للانحراف هذا، نزيد ندير نفس الشيء، ندير غرزة حشو، حلقتين غرزة حشو، حلقتين وغرزة حشو، يعني عندي حلقة نزيد الثانية وندير غرزة الحشو تاعي في المكان هذا. عندي هنا حلقة نزيد واحدة في الهواء وندير غرزة حشو في المكان هذا عادي. حلقتين نفس الشيء ونكمل بنفس الطريقة حتى نوصل للمكان هذا. كما قلت لكم اليوم راهي اكتر شيء غرزة حشو. الان ندير غرزة الحشو تاعي حتى المكان هذا. نبدأ في الغرزة عادي كما تشوفوها بحلقة واحدة في الهواء حتى نوصل المكان هذا. نخلي حلقتين في الاخير ما نخدمهمش كيما هذه. انا خليت من الجهه هذه وهذه، انا خليت من هذه نزيد نخلي من هذه وندير حلقتين في الهواء، عندي واحده نزيد الثانيه ونرجع من الجهه الاخرى نزيد ندير غرزه الحشو كالعاده. ونكمل حتى نوصل للمكان هذا. الآن وصلت للمكان هذا، خدمت الغرزة تاعي. الآن ما نديرش بحلقتين، ندير بحلقة واحدة، ندير غرزة حشو بحلقة واحدة، نكمل عادي، ما نديرش حلقتين في الهواء، نكمل بحلقة واحدة، نبقى غرزة حشو بحلقة واحدة لغاية المكان هذا. نستمر إلى غاية المكان هذا نفس الشيء. علاه ما حبيتش ندير 2 خاطر ما باه تجينا الشغل قد ما يجيش مشبوح وما يجيش مرخوف. نكمل الى المكان هذا، نخلي حلقتين، نبقى في الشغل. نخلي حلقتين كما راكم تشوفوا، نخلي الحلقتين، هذه الحلقة نخلي واحدة 2، نفس الشيء نعاود نرجع ندير حلقتين في الهواء ونكمل غرزة حشو.
هنا راني في الدائرة هذه. نكمل عادي الغرزة الحشو تاعي في المكان هذا بحلقة واحدة في الهواء، ما نديرش بحلقتين كيما اللي قبلهم، ندير بحلقة واحدة ونكمل للأخير. كيما اللي قبلها حتى نوصل الحلقتين الأخيرتين ما نخدمش فيهم غرزة حشو، يعني هنا ونحبس كيما هذه. درنا درجة 2 3 وهذه 4، هنايا درجة 2 3 وهذه 4. نعاود ندير غرزة حشو، ندير حلقة في الهواء وندير غرزة حشو ونكمل عادي كما راكم تشوفوا. نبقى ندير في غرز الحشو كما قلت لكم حتى نوصل للمكان هذا وندير منزلقة. هنا كملت الشغل، ندير منزلقة، نخلي الحلقة تاعي كبيرة بهذا الحجم ونقطع الخيط كيما راكم تشوفوا. نشبح الخيط تاعي هذا بأي عمل راح نكمله بهذه الطريقة به ما تسنسرليش الخدمة. ندير منزلقة ونقطع الخيط، نخليه شوية طويل باه نثبته في الحلقة اللي بعده بنفس الطريقة منزلقة. في حلقة أو 2 أو 3 اللي تقدر عليه، هي 3 تكون مثبتة بطريقة جيدة كيما راكم تشوفوا. بعد تفينيو الخدمة تاعكم بهذه الطريقة، نحيو الخيط هذا اللي زايد. هاي الورقة تاعنا واجدة، هاي ليكم. لازم تكون الخدمة مفينية، تقدروا ديروها في اللالين ولا الكوتون، تحبوا ديروها بالحجم اللي حبيتوا على حسب السلسلة اللي تبداو بها. انا درتها ب10، تقدروا ديروها باقل ولا باكثر. هاي كيما ليكم هنا درتها باكثر، درتها بنوعية اخرى تاع الالين بحجم كبير. هاي ليكم. نتمنى يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم والشغل تاع اليوم واستفدتوا منه. ما تنسوش حبيباتي جمل الفيديو ومتابعة القناة بالنسبة للمشاهدات الجدد باه يلحقكم جديد القناة. انتظرونا في فيديوهات اخرى خاصة بالكروشي واخرى خاصة بموديلات الازياء. الى حين ذلك دمتم سالمين. سلام حبيباتي.